السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصيدة اليوم بعنوان عيد الحب. حبيبي حتى وهو بعيد، هو أجمل من حب عيد. كل عام وأنت حبيبي، كل ثانية وأنت سعيد. أنت شمسي، أنت قمري، أنت نور فجر جديد. أنت عشق وغرامي، أنت حب وهيامي، أنت أمل حياتي وحب الوحيد، حب عمري وهدية من رب العباد، قرة العين وزبد البحار، قمر الليالي وشمس النهار. أنت سندي، أنت ظلي، أنت الحياة، أنت النور. مين في الغلا زيك؟ مين في حسنك وجمالك؟ يا رب يحفظك من كيد عزالك. يا بدر البدور وقمر في السماء بيدور، كتبت اسمك ونقشت بين السطور، حرف من ذهب وحرف من نور. لو تغزلت فيك ليل ونهار، يوقف القلم معايا مختار، ويقول القلب هو اللي اختار. اختار أدب، اختار جمال، اختار حسن، اختار دلال. انت الأمل، انت كل شيء جميل بدنيتي حبيبي. مهما أكتب، مهما أقول، كل يوم حبيبي معاك العمر بيطول. بالنسبة لي أنت للحب بعيد، وكل ثانية وأنت سعيد. أبو النوبي. القصيدة الثانية
بعنوان حبيبي وحشني. حبيبي وحشني، ازاي اقدر اطمن عليه؟ بسمع صوته برتاح والقلب بهديه، شفت صورته من بعيد بصراحة مش عجباني، لقيت فيها ألم وحزن زود كمان أحزاني. ناديت عليه حبيبي تعالى، حبيبي تعالى من أحزاني، لفت وبص علي دموعه نزلت ونسي كل العالم. سمحت نبض قلبه وحسيت بهنيته، شفتوه لوحده مع انه المكان مش خالي، سمحت قلبي بيتكلم ويقول حبيبي الغالي، هو اللي سكن كل اوطاني، مش بتهون علي دموعه ولا احب اشوفه محتار الغالي. انا وكل ما املك فداه، بس هو يضحك واتملى برؤياه. وحشني نور العيون، بقالي كم يوم مستمع صوته، هي ليلى وانا قيس المجنون. العيون جمال رباني، في الخدود تفاح ملكاني. الشعر نايم حرير عليه كاب جميلة ورب الأرباب، السن أبيض هلالي، العود ملفوف من الخطأ خالي. أبو النوبي.